مرحبا، كيفكم؟ شو الاخبار يا جماعة؟ المرة الماضية اجتنا ماشا على البيت، وبصراحة حكت لنا اسرار كثير وحكت لنا اشياء كثير عن الدب. شو يا رحمه؟ مبسوطة بماشا؟ صرنا خايفين من الدب يا جماعة، حكت لنا اشياء كثير كثير عنه. يا الله، ماشا مبسوطة معنا هون؟ Yes, I'm really enjoying here. الله يسعدك يا ماشا، والله انك يعني عن جد عن جد حكت لنا اشياء واسرار راح نحكي لكم اياها قريبا ان شاء الله. طبعا يا يا شوفوا مين بيتصل، كسي ميسي. اكيد مقلب من ماشا. يا جماعة طلعوا. ماشا، كيف عرفت كسي ميسي انه انت عنا؟ I don't know. انت اللي خبرتيها. No, I didn't tell her. شو يا رحمة؟ مستحيل تكون ماشا. طب كيف كس؟ طلعي طلعي. ماشا أخبرتني. I didn't tell her. ماشا، انت جاية هون تتصنتي علينا وتودي اخبارنا لكسي ميسي وللدب؟ No, no, I didn't. I'm here to help you. لا، ما اجيتي تساعديني. No, no, I'm here to help you. طب ليش زعلانة؟ هي كسي ميسي بتحكي، أنا مين أصدق؟ طلعوا يا جماعة اسمعوا. ماشا، أنت أخبرتيني، لا تكذبي. يا جماعة مين أصدق؟ أصدق ماشا ولا كسي ميسي؟ شو؟ I didn't tell her. I swear I didn't tell her. أيوة أنا حكيت لك يا الله لو ما بلشنا بهاي القصص من الأول. أنا شو دخلني يا رحمة؟ أنا شو دخلني؟ أنا كنت بدي أحكي مع ماشا والدب، إجت ماشا على البيت، أنا شو دخلني؟ أنا إيش دخلني؟ يا أيمن، سوف آجي إلى، سوف أزوركم على بيتكم قريبا. كسي ميسي بدها تيجي علينا على البيت. يا الله يا. I'm here to protect you, I swear. I swear I'm here to protect you. جاي تحمينا. جاية تحمينا؟ Yes, yes. طب وكيف كسي ميسي بتحكي انه انت؟ I don't know, I swear I don't know. كيف بتحلفي انك ما بتعرفي؟ كسي ميسي انت كذابة يا ميسي، يا كسي ميسي. ماشا طيبة وانت بتكذبي علينا. سوف تعرف الحقيقة قريبا. يا جماعة اكتبوا بالتعليقات نصدق كسي ميسي ولا ماشا. انا اقسم بالله مش يعني هاي بتحكي راح تعرفوا الحقيقة، وماشا بتحكي انا جاية اساعدكم. طب انا مين اصدق؟ ماشا كله منك. No, it's not me. لا تعصبي، هي كسي ميسي لما حكت معي ورنت علي لما انت جيتيني على البيت. I swear I don't know how she got here. والله كله منك. I don't know, it's not me. أيمن ليش هيك يا أيمن؟ أيمن خلص خلص ارجعي. خلص يا جماعة صارت تبكي. أيمن خلص. طب لا تبكي يا ماشا. ماشا. Because you want. طب والله ما قصدي أنا، يعني كسي ميسي شوفي شو بتحكي. ها طلعي اسمعي اسمعي تعالي. كسي ميسي ايش؟ شايفة؟ شايف كسي ميسي هي بدها تعمل بيننا مشاكل يا أيمن. كسي ميسي انت بدك تعملي مشاكل بيننا وخلص، لا تتصلي علينا please، لا تتصلي علينا خلص يا كسي ميسي. افصلها افصلها خلص. سوف أنتقم منكم. شايف يا أيمن؟ خلص سلام، ولا تنتقمي ولا بتقدر تسوي اشي. ماشا راح تحمينا ان شاء الله. راح تحمينا؟ Yes, I will. وعد؟ I promise. مش عارف يا جماعة، والله ما أنا عارف. المشكلة إذا بدي أحكي أي كلمة عن ماشا بتزعل وبتصير تبكي. شو يا رحمة؟ أنا مصدقتها، مستحيل تكون حاكية يا أيمن. ما بعرف المتابعين مصدقينها ولا لا. لا تنسوا تعملوا like للفيديو عشان كسي ميسي تضعف. بدنا لايكات عشان كسي ميسي تضعف، تمام؟ تمام. احكي لهم يعملوا. Yes, please do like and share and subscribe, please. Please يا جماعة subscribe ولايكات عشان تضعف، يضعف كسي ميسي. طيب هسه يا جماعة كسي ميسي بعثت message. يا الله طلع يا رحمة. أنا أعرف أنكم تصورون فيديو يوتيوب وأعلم كل شيء وسيكون الانتقام قريبا جدا. يا الله شو بدنا نعمل؟ خلص انسى انسى أيمن. شو اللي أنسى؟ سكر الفيديو خلص. ماشا إيش بدنا نعمل؟ الفيديو يا أيمن خلص. I don't know. يا الله يا جماعة أقسم بالله العظيم الوضع مش عارف، يعني أنا توترت، أنا توترت وخايف مش عارف شو بدي أعمل. يا الله. كسي ميسي مع الدب. هسه كسي ميسي كانت تيجي على الدب زمان، أو عمرك شفتيها مثلا معه؟ Yes, yes. وهاجي واجي. Yes. هاجي واجي والدب وكسي ميسي يا جماعة بيجتمعوا مع بعض، معناته هم أشرار. فهمتي؟ طب اسأل Granny وهدول. Granny كمان معهم؟ Yes. أوه. و Granny معاهم يا جماعة، هذول شلة عصابة. Granny مرة حكيت معها عشان تنقذك وحكت لي بدي أساعدك وما ساعدتني، ضحكت علي. كذابة Granny، كذابة يا جماعة، شريرة. ما بعرف، إن شاء الله ماشا تطلع خيرية وتساعدنا، وأنا بصراحة مش عارف. لازم نقضي على الدب، نقضي عليهم كلهم. إيش هاي يا ماشا جايبيتها معك؟ اطلعوا يا جماعة، جايبة دمية. يا الله، وإلها عرباي كمان. Wow، طلعوا طلعوا طلعوا. هاي اللعبة كأنه هيك بحس فيها طاقة، فيها طاقة هاي للحماية يعني؟ Yes. يا جماعة اللعبة هي مش دمية عادية، دمية من عالم الكرتون، يعني مش عارف كيف بدي أحكي لكم، المرة الجاية راح تشوفوا فيها طاقة بيطلع منها زي الطاقة هيك، بتحس إنه في حرارة، كيف لما جسمك يكون عليه حرارة، فاهمين؟ إنه بتحسها زي كائن، مش كائن حي، هو كائن جواته طاقة. ما بعرف إيش هذا يا جماعة. إن شاء الله راح نواجه كسي ميسي. I feel there is evil in there. تشعري بوجود أشرار؟ Yes, look behind you. شو؟ كسي ميسي. ياه، طلعوا يا جماعة، أقسم بالله كسي ميسي. طلعوا طلعوا طلعوا. ثواني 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 أفرجيكم. يا الله، شايفة يا رحمة؟ كسي ميسي ورا الشباك. كيف أجت؟ طلعوا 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 يا جماعة، طلعوا طلعوا يا جماعة. يا الله، بتضحك يا أيمن، شايف؟ رحمة تعالي هيك عشان تبين. هيا هيا هيا، شايفين كسي ميسي؟ شايفين كسي ميسي يا جماعة ورا الشباك. يا الله، يا الله. أيمن سلام يا جماعة، سلام. راح نطلع على كسي ميسي. سكري ابواب، سكري ابواب.